مرحبا بكم أصدقائي في قناة معلوماتي ومنوعاتي توتي أند تونة. في فيديو اليوم سنتحدث عن: هل تنزف القطط بعد الولادة؟ ومتى يكون الأمر خطيرا؟ تعتبر عملية ولادة القطط مرهقة جسديا وعقليا بالنسبة لهم، وقد يصل الأمر إلى نزيف القطة الأم. وهنا سيكون عليك معرفة هل هذا الأمر خطيرا أم لا، ومتى يجب عليك أن تقلق. هل تنزف القطط بعد الولادة؟ نعم، تنزف القطط بعد الولادة في كثير من الأحيان، وعادة ما يكون هذا النزيف أمرا طبيعيا في حالة إذا استمر لفترة قصيرة. أما ذلك النزيف الذي يستمر لأسابيع طويلة ولا يتوقف، أو ذلك الذي يختفي ويعود من جديد، ذلك هو النوع الخطير الذي يشير في العادة إلى إصابة القطة بعدوى يجب معالجتها على الفور. إذا كنت تسأل نفسك هل تنزف القطط بعد الولادة أم لا، وما السبب في حدوث ذلك، ومتى يكون الأمر خطيرا، فتابع معي هذا الفيديو. يمكن أن يحدث نزيف للقطط بعد الولادة بالفعل، ولكن ستختلف شدة خطورته على حسب نوعه وسببه، ولهذا السبب سيكون عليك معرفة أنواع النزيف الذي يصيب القطط ومتى يكون عليك القلق بشأنه. 1. النزيف بعد الولادة. هناك عدة أسباب لنزيف القطط بعد الولادة، حيث يحدث ذلك نتيجة تقلص رحم القطة إلى حجمه الطبيعي، حيث تقوم القطة في كثير من الأحيان بطرد الأنسجة الزائدة بعد الولادة مباشرة، وذلك الأمر يمكن أن يسبب تمزقات صغيرة في الجهاز التناسلي للقطة، مما يؤدي إلى حدوث نزيف، وهذا الأمر سيعتبر طبيعيا ولا يدعو إلى القلق إذا توقف سريعا. 2. مضاعفات النزيف. يمكن أن يكون النزيف المفرط غير الطبيعي علامة على عدة مضاعفات، وأكثرها خطورة هو نزيف ما بعد الولادة الذي يحدث بعد الولادة بفترة قصيرة، بالضبط بعد 48 ساعة من ولادة القطة. ومن غير المحتمل حدوث نزيف، ولكن يمكن أن يشير النزيف المفرط إلى وجود عدوى أو تمزق الرحم أو احتباس المشيمة أو احتباس القطة الصغيرة. 3. نزيف طبيعي. يجب أن يكون النزيف الطبيعي بقعا خفيفة مع تصريف مائي عرضي أخضر أو أصفر أو صاف، وقد يتوقف النزيف ثم يبدأ مرة أخرى، ولكن يجب أن تنخفض كمية الدم ووتيرة النزيف تدريجيا على مدار عدة أيام. وكمية صغيرة من الدم بعد 48 ساعة من الولادة طبيعية، وقد يستمر النزيف لعدة أيام بعد ذلك. 4. نزيف غير طبيعي. تحتاج القطة التي تنزف كميات كبيرة من الدم إلى رعاية بيطرية فورية، خاصة إذا كانت قطتك لا ترضع أو تأكل، ويبدو أنها تعاني من الألم أو تكون خاملة طوال الوقت، فاتصل بعيادة الطوارئ البيطرية على الفور. ماذا تشير الرائحة الكريهة مع نزيف القطط بعد الولادة؟ تشير الرائحة الكريهة مع النزيف في كثير من الأحيان إلى وجود عدوى أو احتباس قطة في بطن القطة الأم، وإذا استمر النزيف لأكثر من أسبوع بعد الولادة، أو إذا توقف النزيف ليوم واحد ثم عاد مرة أخرى، فقد يكون هناك خطأ ما، وأفضل شيء يمكنك القيام به هو استشارة طبيب بيطري على الفور. كان هذا فيديو اليوم، أرجو أن يكون قد نال إعجابكم.